يضاف لما دد عيسى بالضريح استندم على فعله وعلى جرم العبيح. يضاف لما دد عيسى بالضريح استندم على فعله وعلى جرم العبيح. جاب مرت الدليسه يتسريح وتومع عن ابن شاف ياسوع وجريح. استعمل الخيط وشال من جسمه العبر طيعتب جروحات ياسوع المسيح. شال الخيط من عينه ولا جاب الابر طيقص بجروح العلا. توما ما شال الخيط من عينه ولا جاب الابر طيخيط عيون الملا. بايده لمس جرح الفدا وقال انبلا لكن قلت في كربلا ازرعت البلا. ومن بعد ما قتلت الحسين وقضت نار وكفيت عخيام السبايا بكربلاء. ما مشال الخيط من عينه ولا جاب الابر في خيط جروح العلا. بايده لمس جرح الفدا وقال انبلا لكن قلت في كربلا رميت البلا. ومن بعد ما قتلت الحسين وقضت نار وكفيت عخيام السبايا بكربلا. يا شاه الغدار والمغدور مين يا شاه مع احترام الشرح فاد العالمين. لك هيدي عبايا بيفهموها المسلمين كل الناس في كربلا لما هزم سمر اللعين وضحى ابن حيدر امير المؤمنين. نارين شعلوا نار كفر ونار دين. نار الضرم هالسمر بخيام الامام ونار الحزن في قلب زين العاشقين. سيمون العالم على مرور السنين. يا ساحل الغدار والمجنون مين مع احترام الفرع ساد العالمين. هيدي عبايا بيفهموها المسلمين لما هزم عكربلا الشمر اللعين وضحى ابن حيدر امير المؤمنين. نارين شعل ونار كفر ونار دين. نار الضرم هالشمر بخيام الامام ونار الحزن في حلق بين العاشقين. خلوك اهلك زين حتى تنحسد طلعت عكس الاسم والمقصد فسد. الارنبي اللي كل عيشتها كسد بتعتز لولا الناس سموها اسد. يا زين يا غبن الاسم في هالجسد النار اللي بقلبك شاعلي بغض وجسى حسد. وقلت مش ابن النبي عم النبي بقلبك لهب وبرقبتك حبلة مسد. بالنار لما ابو لهب مرته دفع سحرق نبي بسنتين هالدنيا شفع. بالنار لما ابو لهب مرته دفع سحرق نبي بسنتين هالدنيا شفع. لك هيدا مثل يضاف
حاسبين انقطع لا حبلت ونفعت ولا حبلك نفع. وعن النبي المخلص ابو طالب دفع ماله وابنه وكان اولى بالشفع. مفهوم اسمه مثل اسم ابو علي ولو ما علي مجد النبوي ما ارتفع. لك على شيء اسم من هالآلهة تثبت لك على شيء اسم من هالآلهة تكلمتك نعطيك حكم بدالها. بنعرف علي سيد الدنيا وابطالها ومظبوط عساف النبوي شالها وعيلة بني هاشم بتقسى حالها. لكن ان تيام تجيل رجالها صابك مثل قرعة لا شعر ولا شعور بتضل تتكنى بجداي الخالها. معروف مجد الناس في افعالها. حلو فيه. بس مجد. معروف مجد الناس في افعالها. وقلت نفسك مجدها باقوالها. اثبت لك على شي اسم من هالآلهة تكلمتك نعطيك الف بدالها. بنعرف علي سيد الدنيا وابطالها ومظبوط عتاف النبوي شالها وعيلة بني هاشم بتقسى حالها. لكن انت يا ملتجي لرجالها صابك مثل قرعة لا شعر ولا شعور بتضل تتسنى بشوشة خالها. شوشي وخالي هالحكي بين عموم تحقف حنك رهج التنك نغمة تبوم. شو كان مثل بعازف المعفن من الرسوم ناشف انزفت مثل بصر ما بتوم. لك نحن انسندنا عبصر الهم الزوم للدين خلقه للمراجل للعلوم. الجندي اذا ما بينسل دعا قايده بيطلع مصير الحضر اخر تلعيدون. ان كانك بهالالفاظ بدك تبتدي وعكرامة الشاعر بضعفك تعتدي. ان كانك بهالالفاظ بدك تبتدي وعكرامة الشاعر بضعفك تعتدي. قوم اغدي مطرح الغيرك غدي ولا تقرب انحاسك لجوهر مقصدي. يا اتكالي صار لازم تهتدي تاني حسبك جندي بجيش محمدي. ابعتناك حتى تحارب الخصم الردي اتوكلت عاجدك ومجده السرمدي. ان كل نفس بتتكل عجارها بتقوم تاني نهار بال الهمدي. فهمك شو الاتكال باختصار لو ما اتكال الليل يطلع له نهار. ما كان رضي بشحطار عخدوله الكبار ولو ما اتصالا اتأملوا بالانتصار. لا تعلموا تعذبوا قولا تنصار. الفلاح لو ما بيتكل عخالق ويبعث مطر للزرع ما رص البدار. نصرك على الفلاح لو بتدلها نفسك على الفلاح لو بتدلها الحبات بيدلات قلبه بلها. لو ما جهادوا بالتراب يدلها كانت عوجه الارض ماتت كلها. للاتكال بالاتكال النفس حاجة تدلها وتالاتكالية تشوف شو محلها.
فلسطين متكلي عكل القلب يا وليت الشعب اليهودي احتلها.